السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي باغيين يديروا لي زيتود فرونسيز في لافاك وما عندهمش فكرة عليها، بالنسبة للبروميير اني في الاس ان غادي تقراو 7 ديال لي مودول. غادي تقراو لا غرامير 1. في لا غرامير 1 غادي نشوفو لي كاتيجوري غراماتيكال، لو فيرب، لو نون، لادفيرب، لادجيكتيف، لي بروبوزيسيون، مي با اون ديتاي. غادي نشوفوهم غير سطحيا وصافي، ما غاديش نتعمقوا فيهم بزاف. بالنسبه لافونيتيك اللي هي الموديل الثاني، غادي نشوفوا فيها واحد العلم ديال الصوتيات. غادي نقراو لي سون، كيفاش يتنطقوا لي سون، لي فوايي، لي كونسون اون فرونسي وفي لافونيتيك. وغادي نديرو فيه لا ترانسكريبسيون فونيتيك، يعني لا ترادكسيون من لي زالفابي فرونسيز العاديين لي زالفابي فونيتيك اللي غادي تقراوهم اول مره. بالنسبه لي غران ميت الموديل الثالث، هو الاساطير الكبرى اللي كنا كنسمعوا بهم شحال هذه في الافلام، في القصص. هما الاساطير اغريقيه ويونانيه، هادو هما اللي غادي نقراو. وفي الاخر غادي تقراو ايف، ادم، حتى هما غادي تقراو عليهم في الاخر، مي ماشي كاساطير. بالنسبه للانيسياسيون او جون دراماتيك، هو واحد المدخل اللي غنقراو فيه كل شيء بخصوص لو تياتر، يعني غادي تقراو فيه لي فوكابولار اللي خاصين بالمسرح. هو كله كيهضر عليه لي فوكابولار اللي خاصين بالمسرح. وغادي تقراو فيه غادي تقراو فيه واحد الغومون اللي هو خاص بالمسرح، غومون اللي هو مسرحي. في تيبولوجي دي تكست ناراتيف غادي تقراو فيه النصوص مختلف وانواع وكاع الانواع ديال النصوص اللي كاينين في لا ليتيراتور فرونسيز. حتى هو ما متعمقش بزاف في ليستوار دي زيدي دي 7 سيكل. غتقراو فيه التاريخ ديال فرنسا في البدايه ديال 17 سيكل وفي الاواخر ديال 16 سيكل. وبالنسبه لا لونغ غادي تكون اما في اونغلي ودي فوا كتكون عرب على حساب لا فاك اللي نتوما فيها. بالنسبه للاس 2 غتقراو لا غرامير، غادي تقراو لا غرامير 2 وهي غتكون متعمقه شي شويه. غتقراو فيها لاكور دو بارتيسيب باسي، غادي تركزوا عليه بزاف. بالنسبه للكسيكوغرافي غادي تقراو فيها لو ديكسيونير، لا كونفيكسيون دي ديكسيونير، كومون كونفيكسيوني ان ديكسيونير، اناليز لي. مهم غادي تقراو فيها على لو ديكسيونير، كومون اناليز ان ارتيكل dans le dictionnaire. غتقراو دي تيرم دو ديكسيونير، حيت لو ديكسيونير هو غادي يكون مرافق ديال الطالب اللي كيقرا دراسه الفرنسيه، ضروري خصو يكون كيعرف هذيك الامور. بالنسبه للموديول دو بويزي فيرسيفيكاسيون غادي نقراو فيه لا فيرسيفيكاسيون، نقراو فيه لي بويزي، وغادي نقراو على لي ريم، نقراو على لي فير، غادي تقراو على لي ستروف، غتقراو على لاناليز دون بويزي، غادي تقراو على لو ديكوباج سيلابيك. بالنسبه للكاتيجوري دو ريسي غادي تقراو فيها ان رومون، غتقراو ان رومون لا سيتوياسيون دو باساج ديالو و لي كيسيون ديالو. بالنسبه ليستوار دي زيدي غادي نقراو اوتر فوا، ولكن غادي نركزوا فيها بالضبط على 17 سيكل، يعني غادي نركزوا على من الاول ديال 17 سيكل حتى الاخر. وبالنسبه للانتركولتورال واحد الموضوع اللي غنقراو فيه على الثقافات، على اختلاف ديال الثقافات، كيفاش اننا خصنا نتقبلوا ثقافه ديال الاخر. وغادي نقراو فيه اما النصوص، اما دي بوند ديسيني، اما دي زيماج. خاصنا نعرفوا كيفاش ناناليزيو ان بوند ولا ان تكست اللي كتهضر بطبيعه الحال على اون رونكونتر اونتر دو كولتور، كيفاش حنا خاصنا نحلوا هذاك لو تكست ولا هذيك لا بوند انطلاقا من ديك لا رونكونتر اللي عندنا. سي تو، هادشي هو اللي كاين. بالنسبه لا لونغ راه غتقراوها مره اخرى، لا لونغ 2، اما غتقراو هذيك لا لونغ اللي قريتو في الاول، اما تقراو اون لونغ جديده. المهم هادشي اللي كاين و بون كوراج.